زي ما قريت في عنوان الفيديو، ازاي تخلي البنات تحبك. هنسمع نصايح الأسطورة ميكاوي. لك على 6 حاجات هتخلي كل البنات مجنونة بيك. جاهزين؟ يلا. اتقل صحتنا، شكلنا، عاداتنا كل يوم، وازاي نواجهها عشان نبان في احسن صورة وننجز. هو البني آدم ده دايما رافع راسه بالطريقة الغريبة دي؟ حاول تعدل راسك. الله ميزك يا حبيبي. في شغلنا وننجح في حياتنا. يلا اعمل سبسكرايب ودوس على زر الجرس عشان ما يفوتكش جديد. ايوه يا عزيزي المشاهد، اعمل سبسكرايب، بس ليه انا مش ليه هو. وفي بقى ناس ربنا خلقها عادية بس تلاقي فيهم حاجة كده زي المغناطيس، بيشدوا عيون واهتمام كل اللي حواليهم. هو يفكر البني ادمين مغناطيسات ده ولا ايه؟ الشخص ده خطر صدقوني. لو الشباب الصغير سمع الكلام ده بس تلاقي كل البنات مشدودة لهم ومنجذبة ليهم، دايما بصلهم، دايما عايزة تتكلم معاهم، دايما عايزة ايه اللي قاله البني ادم ده؟ انا من اول الفيديو مش مرتاح له، اكيد قال كلمة غلط، بس انا هعديها له. عارفين كيف؟ لان الله امرنا بحسن الظن. خلينا نكمل. بس ممكن نشتغل عليها ونطورها ونعلى بيها مع الوقت. وانا النهارده جاي اقول لك على 6 حاجات هتعلي جاذبيتك وتخلي كل البنات عايزة منك. مش عارف جايب الثقة دي منين. في سبب من اتنين، اما انه اما يضحك علينا واما يهبد، وده الاحتمال الاكبر اكيد يعني، واما انه كان بيت والخبرة دي خبرة حقيقية. والله اعلم، انا ما اقدرش افتي في الحاجات دي. حرفيا الصورة دي تنفع صورة مصغرة لفيديو رعب لابو فلة. بص كمية الشر اللي في عينيه. اول حاجة، ثقتك في نفسك لازم تبان. الطريقة اللي انت بتمشي بيها ماشي بالراحة وشياكة وظهرك مفرود ووشك لفوق وباصص للناس تخيلوا كده الناس ماشية عادي في الشارع، وواحد تعبان سمع الفيديو بتاع الآدمي ده وقرر ينفذ نصايحه ويمشي بالراحة كده. والله لا يقول عنه مجنون، ومش بعيد يصيدوه كمان. معاهم حق، ده إما جاسوس في البلد دي وإما إنه الطريقة اللي بتقعد بيها قاعد واخد مكانك ومساحتك، فارد ظهرك، فاتح رجلك، باصص لفوق. يا ابني اركح، انت ليه ما ترقص وانت واقف؟ انا راسي صدعت اقسم بالله بسببك. وانت يا صاحبي معلش اشترك واعمل لايك للفيديو، انت حبيبي ها. ولا قاعد على قد كرسيك، قافل رجلك، مقفز ظهرك، باصص لتحت وخايف. الطريقة اللي بتتكلم بيها مع الناس، بتتكلم بصوت واضح وبالراحة وباصص للناس في عيونها، ولا عمال تتكلم بسرعة وبتتعتع وبتاكل الكلام وبتبص في كل ناحية؟ تحس انه مكاوي وهو ممنتج عنده صورتين، صورة علامة صح وصورة علامة غلط، وهو كل شوية ارزع ارزع، صح صح غلط صح غلط صح. يا عم غيرهم غيرهم، ده تلوث بصري. وابوس ايدك بلاش ايموجيز كتيرة، هيبتك هتروح، وبالذات ده وده وده، هيبتك هتتدمر. ده فعلا انا مرة كنت واقف جنب واحد صاحبي، وفجأة بعت لصاحبته ايموجي من الايموجيات ديت او مش عارف، فراح اتدمر وانا واقف جنبيه عادي. حقيقي انا مش مكدب، لا مش مكدب. اما يصور الفيديو ده ويشوف واحد ماسك تليفون ومكفول وقاعد يرفع حواجبه كده وهو ما يتكلم، انا قلت من بدري انني مش مرتاح للبني ادم ده. بنفسه بطريقة فظيعة، يعني لما يضرب الامثلة بفيديوهاته. عاش عليك. ايوه يا ريم، ايه الاخبار؟ بقول لك ايه، فضي نفسك يوم الخميس عايز اسمع. صدقوني محدش يعمل حاجة من اللي قالهم اسمه ايه ده، لحسن الناس تفكرك مجنون يا عم. ولحظة واحدة بس، هو انت عملت لايك ولا لسه؟ يا اسطى اعمل لايك واشتراك، لان محتاجهم جامد في بدايتي، واعرفوا ان ده هيفرحني جدا. اتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو، وبيس. ايوه يا ريم، ايه الاخبار؟ بقول لك ايه، فضي نفسك يوم الخميس عايز اسمع. ايه الاخبار؟
بقول لك ايه، فضي نفسك يوم الخميس عايز